بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله باذن الله في السلسله ديت هنتكلم على مجموعه من الكومن بروبلمز اللي هي بتقابلنا في الاوت بيشنت كلينيك، وازاي نتعامل مع مشكله. اول مشكله هنبدا بيها وهي الهيكب. ايه الاسم الصح؟ هل الهيكب ولا الهيكب؟ الاسم الصح هو هيكب، هو ده الاسم الصح والاكثر استخداما في الولايات المتحده وكندا، بينما الاكثر استخداما في اوروبا هو الهيكب، ولكن الصح هي كلمه هيكب، هو ده الاسم الصح. ايه هو الهيكب ده؟ عباره عن ايه؟ ده عباره عن involuntary contraction، هو عباره عن مايكرونيك جيرك بيحصل في الديافرام several times per minute. طبعا ده انكلودنج ريفلكس ارك، زي ما نقول الريفلكس بتاعه بالظبط ايه، ولكن الكونتراكشن اوف دايفرام بيبقى فولود بربع ثانيه بكلوجر اوف ذا فوكال كوردز، وبالتالي يحصل الصوت المعهود للهيكب. يبقى بالتالي بيحصل contraction of the diaphragm followed immediately by closure of the vocal cords، وبالتالي عشان يمنع هواء تاني يدخل جوه الثوركس، وبالتالي يحصل الصوت المعهود بالهيكب. عشان نقدر نفهم بالظبط ايه الكوزز اوف ذا هيكب، ايه الانفستيجيشن اللي انا اطلبها لعيان عنده هيكب، او ايه التريتمنت اوف هيكب، لازم افهم بالظبط ازاي الهيكب ده بيحصل، ايه المشكله فين بالظبط. لازم نعرف ان الهيكب دوت بيحصل، لازم نبقى عارفين الهيكب ريفلكس. ايه هو الهيكب ريفلكس ده؟ بيشتمل على زي اي ريفلكس: افرنت، سنتر، افرنت، كونكشن، اربع حاجات. ايه الافرنت اوف ذا هيكب ريفلكس؟ اول حاجه هو عباره عن ثلاث حاجات: الفيجاس نيرف بكل البرانشز بتاعته، الفرينك نيرف، السمباثيك تشين من تي 6 لتي 12. تمام، يبقى دوت ايه الافرنت. لازم نبقى عارفين ان الفيجاس ده مش نيرف زي اي نيرف، ده نيرف محترم، يعني بمعنى ليه كونكشنز وليه برانشز لكل حته في البودي تقريبا. يعني ليه مننجيال برانشز، ليه فارنجيال برانشز، ليه ريكارنت لارنجيال برانشز، ليه ثوراسيك برانشز لللنج والهارت، وليه انتر ابدومينال او ابدومينال برانشز. خلاص، يبقى ده مهم جدا الفيجاس بالبرانشز بتاعته. بعد كده السنتر موجود فين؟ السنتر موجود في الابر سباينال كورد من سي 3 لسي 5. طب الافرنت هو عباره عن الفرينك نيرف اللي هيعمل sudden contraction of the diaphragm، والريكارنت لارنجيال نيرف اللي هيعمل sudden contraction of the vocal cords او closure of the vocal cords، وبالتالي يحصل صوت الهيكب، وبالتالي يمنع الاير انه يدخل تاني للستوركس. عاوز اقول ان برضو السادن كلوجر اوف ذا فوكال كورد دي حاجه بروتكتيف في الشخص اللي عامل تراكيوستومي، وبالتالي ما بيستفيدش من هذه الميزه، فبيحصل هايبر فنتليشن. فبالتالي لازم نبقى عارفين ان الكلوجر اوف ذا جلوتس ده حاجه بروتكتيف. طيب يبقى احنا كده قلنا الايه الافرنت، وقلنا السنتر، وقلنا الافرنت. لازم نقول الكونكشنز. الريفلكس دوت ليه كونكشن لحتت كتير قوي في السنترال نيرفس سيستم، انكلودنج المضله، انكلودنج الريسبيراتوري سنتر، انكلودنج الهايبوثالاموس، وانكلودنج كمان ايه الريتيكولار فورميشن، وحاجات كمان في اكتر في السي ان اس. فبالتالي يبقى دايما زي ما احنا شايفين كده هوت ان الهيكب ريفلكس ده حاجه متشعبه، واخد السنترال نيرفس سيستم والبريفرال نيرفس سيستم، واخد الهيد اند نيك والثوركس والابدومين والبلفس، ده واخد كل حاجه. فبالتالي اي مشكله هتحصل في هذه الاماكن هتؤدي الى هيكب زي ما هنقول بعد كده. الهيكب المفروض ان هو بيقعد دقائق بالكثير قوي، لكن لو استمر اكتر من 48 ساعه بنقدر نقول عليه بريزيستنت هيكب. لو اكتر من شهر بنقول عليه انتراكتابل هيكب. وغالبا البريزيستنت او انتراكتابل يبقى كوزد باي سيريس باثوفيسيولوجيك بروسيس، حاجه خطيره لابد تو بي انفستيجيتد. في اكتر من 100 سبب للهيكب، اكتر من 100 سبب، ولكن احنا فهمنا وفرشنا فرشه كويسه، عرفنا ان احنا اي سبب لو قلناه ممكن يطلع يعمل يسبب هيكب. ومع ذلك في حاجات كتيره ايديوباثيك ما بنبقاش عارفين بالظبط الهيكب كوزد باي ايه. طيب هنلخص اسباب الهيكب لثلاث حاجات. كل الاسباب المية اللي مذكورين هنا دولت بيندرجوا تحت واحد من الثلاثه: يا اما سنترال نيرفس سيستم افكشن، يا اما نيرف دامج او اريتيشن، يا اما ميتابوليك كوزز او دراجز. خلاص. الهيكب العادي اللي احنا بنواجهه كلنا ده ممكن يبقى كوزد باي حاجه: اوفر ايتنج، ايتنج تو كويكلي، ستريس او فير، سموكينج، سبايسي فود، عمال تبلع في هوا مع وانت بتمضغ لبان مثلا. فبالتالي حاجات كتير قوي ممكن تعمل هيكب، ولكن ده ما يهمناش وده مش موضوعنا، لان ده بينتهي في دقائق بالكتير قوي، وبالتالي ده حاجه فيسيولوجيك وما بتحصل ما بتهمناش ومش هتجيلنا في العياده. طب ايه بقى الكوزز اللي هي ممكن تعمل الانتراكتابل او البروتراكتد هيكب؟ زي ما قلنا بالظبط، احنا خلاص فرشنا الفرشه، فبالتالي ايه اي كوز من دولت هنعرف بيأثر ايه الميكانيزم، او بيأثر ازاي وبيعمل هيكب ازاي. طبعا سنتر نيرفس سيستم افكشن، لانه طبعا ايه ضرب الكونكشنز اللي قلنا عليها، ضرب البرانشز اوف ذا فيجاس انكلودنج الفارنجيال برانش واللارنجيال برانشز والمننجيال برانشز. فبالتالي السنتر نيرفس سيستم افكشن انكلودنج الستروك، الانفاركشن، مننجايتس وانكفالايتس نتيجه المننجيال برانش اوف ذا فيجاس، هيد تروما وبليدنج، انتراكرينيال تيومرز نتيجه الافكشن للسنترز، باركنسونز سندروم، ابيليبسي، مالتيبل سكلوروزس، نيو مايلاتس اوبتيكا. كل الحاجات دي كلها هتاثر وممكن تعمل هيكب. حاجات تانية
جاسترو انتستينال، حاجات بقى فوق الديافرام وحاجات تحت الديافرام. حاجات اللي تحت الديافرام اي شيء هيعمل افكشن للبرانشز اوف ذا فيجاس، والبرانشز اوف فيجاس متشعبه في كل الابدومين، فبالتالي كل حاجه انتر ابدومينال هتعمل هيكب، يعني انكلودنج اسوفيجيال كوز زي الجاسترو اسوفيجيال ريفلكس، الهيتاس هيرنيا، الاسوفيجيال كانسر، الاسوفيجيال السرز، كل الحاجات دي ممكن تعمل هيكب. او حاجات ستومك زي البيبتيك ألسر او تيومرز، او حاجات كولونيك يعني المالجنسيس والانتر ابدومينال مالجنسيس عموما، او اي ابسس موجود وخصوصا الصفرينيك ابسس لانه بيعمل اريتيشن، او اي انفلاميشن في الابدومين انكلودنج دايفرتيكولايتس، ابندسايتس، كوليسيستايتس، بنكرياتايتس، وكل حاجه من دول ممكن تعمل هيكب. خلاص. حاجات سوركس افكشن اوف ذا هارت او اللنج، ايه الافكشن اوف ذا هارت؟ بمايكارديال انفاركشن او بيريكاردايتس، او مش بس كمان كده، مش انفاركشن وبيريكارديا، ممكن افكشن اوف ذا ثوراسيك اورتا بالانيوريزم. حاجات افكشن لللنج بتيومرز او برونكايتس او نمونيا، اي حاجه افكشن لللنج هتعمل او تيوبركلوزس او انفكشنز عموما. حاجه اي ان تي افكشن، احنا قلنا الفيجاس ليه برانشز اي ان تي، حاجات لارنجيال وحاجات فارنجيال، فارنجايتس هيعمل كده اهوت، اوتايتس ميديا هتعمل كده، فورين بودي موجود في النوز ممكن يعمل كده. حاجات نيك يعني تيومرز اوف ذا نيك ممكن تعمل نفس الكلام نتيجه الريكارنت لارنجيال نيرف افكشن زي مثلا الثايرويد كانسرز. فبالتالي الاسباب دي كلها ممكن تعمل هيك. حاجات بقى ميتابوليك، احنا قلنا كده الحاجات اللي هي الميسيلينيوس او الميتابوليك اللي هي بتاثر في الميديا انكلودنج الميديا اوف ذا نيرفس وكونكشنز وسنترز، فخلاص الهايبوناتريميا، هايبوكاليميا، هايبوكالسيميا، الثلاثه هايبو يعملوا هيكب. مش بس كده، كمان رينال افكشن ودايابيتس، عيانين كتير قوي بيجي بهيكب ونعمل له كرياتين يطلع الكرياتين عالي ويطلع في الاخر رينال فيلير. العين اللي ان كنترول دايابيتس، العين اللي جايب الكول انتوكسيكيشن عمال يشرب في الكول وبالتالي هيحصل له هيكب. حاجات دراكس، طبعا الدراكس دراكس كتير جدا ممكن تعمل هيكب انكلودنج حتى الاستيرويدز ممكن تعمل هيكب، وبعض الانتيبيوتكس ممكن تعمل هيكب. سيرجيكال افكشن او سيرجيكال انترفنشن في الثوركس او الابدومين عموما ممكن ده مش بس كده، البروسيديورز نفسها يعني الانتيوبيشن نتيجه الفرنجال اريتيشن بيحصل منه هيكب. الاندوسكوبي، السنترال السي في بي سي في لاين انسيرشن ده ممكن يعمل برضه هيكب. في اسباب بقى اخرى اللي هي عباره عن السايكوسوماتيك، الانكزايتي الفير والانكزايتي والستريس ممكن يعمل هيكب. ده الشخص ممكن يبقى مالينجرنج يدعي ان في هيكب وهو ما بقاش عنده هيكب اصلا. في حاجات سايكولوجيكالي افكشن للشخص ممكن تعمل هيكب زي البيرسوناليتي ديس اوردرز، الكونفرجن ديس اوردرز. ففي حاجات كتيره لا حصر لها من اسباب الهيكب. طب انا اتعامل ازاي مع هذه الاسباب الكتيره؟ ازاي انفستيجيت؟ ازاي اتحرك في العياده بقى وابقى مور براكتيكال؟ قبل ما نقول بقى هنبقى ازاي مول براكتيكال، لازم نعرف ان الهيكب دوت مش بس ديستريسنج للشخص، ده دي كومبليكيشنز، ده ممكن يعمل اريزميا، ممكن يعمل ويت لوس ويعمل سليب ديستربنس، ممكن يعمل جيرد جاستروسوفيجيال ريفلكس، والريفلكس نفسه ممكن يعمل اصلا هيكب. هنتعامل ازاي بقى مع الهيكب بيشنت؟ احنا كده خلاص فهمنا وفرشنا الفرشه كويسه، بقينا فاهمين بالظبط الهيكب كوزد بايه، عرفنا. اول حاجه لو الشخص عنده هيكب اكتر من 48 ساعه، اول حاجه ما يجي لك في العياده خد هيستوري كويس، اعمل فيزيكال اكزامينيشن لان ممكن ده يليميت الانفستيجيشن. ده رقم واحد. بعد ما تاخد هيستوري في ضوء الاسباب والحاجات اللي قلنا عليها، وتعمل فيزيكال اكزامينيشن انكلودنج هيد اند نيك ابدومينال ثوركس، كل الحاجات دي تعملها اكزامينيشن. اطلب البيزك انفستيجيشن انكلودنج الكترولايتس كلها، صوديوم، بوتاسيوم، كالسيوم. اطلب الرينال فانكشن والليفر فانكشن تيست. اطلب سي ار بي عشان لو في اي انفكشن او كده. وفي نفس الوقت اطلب سي بي سي عشان تشوف التي ال سي بتاع الشخص. فبالتالي دي البيزك انفستيجيشن الاول اطلبها للشخص. بعد كده لو ما وصلتش لحاجه بالبيزك انفستيجيشن وبالهيستوري وبالفيزيكال اكزامينيشن، هتبدا تتحرك بقى سيستماتيك بعد ما اتعملت الايه اللابس الاساسيه. اول حاجه تكسكلود الحاجات اللي فوق الديافرام، اعمل شيست اكس راي او سي تي تشيست. اكسكلود الحاجات اللي تحت الديافرام، اعمل سي تي ابدومين وبلفس ويز كونتراست عشان تكسكلود الحاجات اللي تحت الديافرام. شاكك في حاجه برين، هتعمل ايه؟ هتعمل ام ار اي برين هيد اند نيك عشان تكسكلود كل الحاجات اللي موجوده هيد اند نيك. ده انت بالعكس، ده انت لو شاكك في مننجايتس او شاكك في سي ان اس انفكشن ممكن تعمل لامبر بانكشر. طيب نفس الكلام ابعت الشخص اي ان تي، ممكن يبقى الكوز كله اي ان تي. لو انت شاكك في حاجه اي ان تي ابعت الشخص للاي ان تي. طب لو انت شاكك بقى ان ممكن عندك يكون جاستروسوفيجيال ريفلكس، ممكن تلجا بعد كده لعمل اندوسكوبي، ممكن تعمل مانومتري وبي اتش مونيتورنج، فبالتالي ده ممكن تلجا له. ولكن احنا زي ما اتفقنا هنلخص، اعمل البيزك انفستيجيشنز انكلودنج سي بي سي، الكترولايتس، كرياتين، الليفر فانكشن تيست، سي ار بي، الحاجات الاساسيه. بعد كده امشي خطوه خطوه، اعمل ايمجنج بقى، ايمجنج للهيد اند نيك، للثوركس، للابدومين والبلفس، انكلودنج ام ار اي او سي تي ويز كونتراست. وبعد كده لو ما لقيتش اي سبب، طبعا احنا هنعالج، ولكن لو ما لقيتش اي سبب ممكن تحول العين لاي ان تي اكسكلود الكوز بتاعته، وممكن تعمل اي بي اتش مونيتورنج او اندوسكوبي عشان تكسكلود لو في جاستروسوفيجيال ريفلكس. زي ما احنا قلنا اهوت، دي الانفستيجيشنز اللي انا بطلبها، الكترولايتس، البيزك انفستيجيشن. وانا شاكك في انفكشن بعمل برضه كالتشرز، بعمل شيست اكس راي او سي تي تشيست على حسب انا شاكك في ايه، بعمل سي تي وام ار اي هيد اند نيك وثوركس وابدومين.
ممكن اعمل فلوروسكوبي وديافراجماتيك موفمنت، ممكن عشان ابروف الدايجنوز ان ده فعلا عنده هيكب، ممكن يكون بيتدلع او ممكن مالينجرنج، فبالتالي اتاكد ازاي بحطه على الفلوروسكوبي واتاكد ان فعلا في ديافراجماتيك موفمنت، ان هو العين دوت فعلا عنده هيكب. ممكن نلجا لعمل طبعا، بعمل لو انا شاكك في حاجه هارت بعمل طبعا ايه ECG. لو انا هبدا اعمل ابليشن للفرينك نيرف فلازم اكونفيرم الدايجنوز، فممكن الجا ان انا اعمل نيرف كوندكشن ستادي. ممكن اعمل اندوسكوبي لو شاكك في جاستروسوفجيال ريفلكس، او اعمل BH مونيتورنج او مانومتري. طيب احنا كده قلنا الانفستيجيشن نطلبها، وقلنا ازاي هنتحرك في العياده. التريتمنت بقى في حاجات نون فارماكولوجيكال، وغالبا ديت ما بتنجحش، لان الراجل ادام جاي قاعد بقى له اكتر من 48 ساعه ولف وجالي في الاخر غالبا حد قال له عن نون فارماكولوجيكال ميجرز وعملها وما استفادش. فغالبا انا هقولها له برضو، ولكن هقول له برضو في فارماكولوجيكال ميجرز هقولها لك. طبعا اهم شيء هو تريتمنت اوف ذا كوز، لازم تعرف الكوز عشان تعالجه، ده اهم شيء. ولكن اول حاجه هنقول النون فارماكولوجيكال ميجرز، وهنقول الفارماكولوجيكال ميجرز، وهنقول انكلودنج ايه بالظبط بنعمله. لازم نبقى عارفين الفارماكولوجيكال ميجرز. في الفيرست لاين تريتمنت هو الباكلوفين والجابابنتين، الاثنين دولت هو الفيرست لاين تريتمنت، على الرغم ان هم مش FDA ابروفد للتريتمنت اوف هيكب. الFDA ابروفد هو الكلوربرومازين، ولكن نظرا لان التو دراجز دولت عندهم لو ريسك اوف ادفيرس ايفنتس او لو ريسك اوف ادفيرس افكشن، وبالتالي احتمالات ان يحصل منهم كومبليكيشن قليله، فانا بلجا لهم كفيرست لاين تريتمنت، بعكس السكند لاين تريتمنت بقى اللي هو انكلودنج بقى النيوروليبتيك ميديكيشن زي الكلوربرومازين او الهالوبريدول اللي هم عندهم كومبليكيشن كبيره، فبالتالي مش هلجا لهم الا لو فشل الفيرست لاين تريتمنت. الباكلوفين والجابا بنتين دولت التو دراجز دول. خلاص بعد كده لو فشلنا ممكن ان انا ادخل بقى على زي ما اتفقنا الدراجز الثانيه زي الكلوربرومازين او الهالوبريدول زي ما نقول في السلايد اللي بعد كده. طيب لو انا فشلت بالكومباينيشن ده كله، ممكن بقى في الاخر خالص بعد الفشل الذريع ممكن ان انا اعمل طبعا ايه فرينك نيرف ابليشن، سواء انا كان سيرجيكال او كيميكال، وممكن يحصل نعمل الكتريك استيميشن، وديت اخر حاجه خالص وليها كومبليكيشنز كتير جدا، وبالتالي ما تلجا لهاش الا لو فعلا بعد فشل كل المحاولات. نون فارماكولوجيكال ثيرابي ممكن تقول للشخص ان انت ايه اكتم نفسك 10 ثواني، اتنفس في كيس مغلق، نص ليمونه، ابلع مجموعه من ابلع سكر جرانيوليتد شوجر، حبيبات من السكر، ابدا تذوق الخل. حاجات كتيره كلها نون فارماكولوجيكال ممكن تساعدني. الفارماكولوجيكال زي ما قلنا، انا بعمل ايه بقى كفارماكولوجيكال؟ بدي العين الباكلوفين الدوز بتاعته ايه؟ بدي له 10 مللي جرام كل 8 ساعات. ادي جابا بنتين 300 مللي جرام، طبعا من 300 ل 600 بس انا ببدا 300 كل 8 ساعات. تمام، يبقى انا بدي باكلوفين ويبدي جابا بنتين، وممكن احط بقى معاهم كمان بريمبران 10 مللي جرام كل 8 ساعات، واحط BBI نيكسيوم او كنترولوك مثلا كل 12 ساعه، بحيث ان انا لو في جاستروسوفيجيال ريفلكس ابقى ايه، ابقى برضه غطيت الاحتمال ده. يبقى انا بديله الايه الاربعه دول: بريمبران، كنترولوك او نيكسيوم، باكلوفين 10 مللي جرام كل 8 ساعات، جابا بنتين 300 كل 8 ساعات، واشوف الريسبونس. في ريسبونس للفيرست لاين تريتمنت خير وبركه، ما فيش ريسبونس هدخل على النيوروليبتيك ميديكيشنز اللي هي FDA ابروفد الكروبرومازين، ولكن زي ما اتفقنا في سايد افكتس منه، فحاول تخليه في الاخر. ايه الدوز بتاعت الكلوبرومازين؟ بديله من 25 ل 50 مللي جرام كل 6 ساعات، يبقى 25 ل 50 مللي جرام كل 6 ساعات. في مصر بنديه طبعا اورال، بينما طبعا بره في الدول بره في IV فورم منه، وبالتالي ممكن يلجا للIV فورم في الطوارئ. تمام، وفي بعض دراجز زي الاميتريبتايلين ممكن ان انا الجا له برده 25 مللي جرام قرص بالليل. هنقول بس الكلوبرومازين ان هو الوحيد FDA ابروفد الانتراكتابل هيكب، ده رقم واحد. في منه الIV بدي 25 ل 50 IV، وبيوقف الهيكب في 80% اوف كيسز، وده بيستخدم ساعات في الطوارئ، لكن طبعا مش موجود عندنا في مصر على حد علمي. وفي نفس الوقت خلي بالك انه بيحصل منه هايبوتنشن، فانت قبل ما تديه IV لازم تعلق فلويدز الاول عشان ايه ما يحصلش هايبوتنشن منه. اذر بقى دراكس اخر سلايد بقى خالص، لو انا بقى لقيت الكوربرازين فيه سايد افكتس منه او في مشكله او انا مش عاوز اكتبه، في الهالوبريدول ممكن ان انا استخدمه. ممكن استخدم الانتي ابيليبتيك ميديكيشنز انكلودنج التجريتول والديباكين والايبانوتين، ممكن استخدمهم بالانتي ابيليبتيك دوز، ودول فعالين جدا في توقيف الهيكب لو انا فعلا مش الهيكب مش مستجيب بقى لل جابابنتين، انا مش مستجيب كمان للكلوبرومازين وطبعا للباكلوفين، فممكن نلجا للانتي ابيليبتيك بالدوزز بتاعتهم. بعض الانستيزيا زي الكيتامين سكسسفول جدا في العلاج. بعض الدراكس بقى طبعا مكتوبه برضو سيداتيف انالجيزكس ستيمولانس، الكلام كله عادي في حاله فشل كل المحاولات السابقه. اخر حاجه طبعا ممكن نعملها هي الفرينك نيرف ابليشن، ده بيحمل كثير من الكومبليكيشن، وما بنلجألوش غالبا الا في الضروره القصوى جدا، وده اخر حل خالص. ولكن طبعا احنا بالنسبه لنا في الاوت بيشنت هنمشي بالالجوريزم اللي احنا قلناه. شكرا جزيلا، احنا كده كده خلصنا اول مشكله في الكومن بروبلمز اللي هتقابلنا ان شاء الله في الاوت بيشنت، وننتظر بقى الايه، هنقول بقى مشكله مشكله في المحاضرات اللي جايه باذن الله.